المغرب يرحم اسكتلندا من سكور عالي. أسود الأطلس فعلوها في أول فوز لمنتخب عربي في المونديال، والمغرب في صدارة مجموعته يا جماعة. واسماعيل صيباري يا جماعة يصبح أول لاعب في منتخب المغرب يسجل في أول مباراتين فوز وانتصار اسكتلندا على المغرب. نتمنى هزيمة المغرب اليوم، نتمنى انتصار كبير وكاسح لاسكتلندا على المغرب، نتمنى ان احنا نشوف المغرب مهزوم 3-0. منتخب المغرب بيفوز على اسكتلندا 1-0 في كاس العالم. المنتخب المغربي يحسم التأهل من دور المجموعات في كاس العالم. الله عليك يا اسماعيل، الله عليك يا اسماعيل. أسرع هدف في هاي النسخة من كأس العالم لحد الآن، دقيقة و10 ثواني معلم، نيم له إياها بسقف المرمى، حط له إياها خط معلم. بدك تتألق مع منتخب بلدك، روح وقع مع نادي البايرن. من أوليسي لهاري كين للويس دياز، بيجي لك صبيري للمرة الثانية على التوالي بيسجل المنتخب المغربي. هدف الأول المغرب 1-0. أنا اليوم نشجع المنتخب المغربي، وأي منتخب عربي مسلم أنا نشجعه خاوتي. تونس، المغرب، مصر، أي منتخب عربي خاوتي العزاز أنا نشجعه سيبورتي. كما اليوم المغرب تلعب على ال11. المغربي خايف من عنده هذا أخونا في الله، أبو سمرة فديت التان اللي لابسه اللي حاطه، التان اللي حاطه فديته، أبوسك على راسك. أنا طالبك طلبة، العيد اللي بغيت تجيب كل سلطنة عمان اليوم مع مملكة المغرب. كل التوفيق بإذن الله تعالى لفخر العرب مملكة المغرب. 1000 مليون مبروك لاخواتنا المغاربة. نتيجة متوقعة على الاخر، باينة. المغرب خير من اسكتلندا كما قلت لكم. في انتظار شنو باش يحكيوا الناس الاخرى ذوك جو في الارض، شوفوهم زعما شنو باش يحكيوا، ولا باش تخبيوا زعما يرقدوا كما العادة. تقدم المنتخب المغربي حتى الآن بهدف في الدقيقة الثانية المزراوي على اسكتلندا، وشكلهم هيصعدوا إيدو خدوا كأس العالم. مع الأسف فوز مملكة النحل على المنتخب الوطني الاسكتلندي. تأهل منتخب النحل مباشرة إلى الدور 32. مملكة النحل عندكم فريق جامد، فريق منظم، فريق يلعب يعني بعقلية البطولة، بعقلية بطل، حوس يعني يدير لقب. هذه زعما نهار ما تبقاش مغربي ولا بتحب الراية دي لو ما وصلتش اللي عمله النهاردة ابن المغرب لكل مكان في العالم، عشان العالم كله يشهد النهاردة ان المغرب وولاد المغرب هم اصل السيادة واصل الريادة واصل العلم واصل الطموح واصل القوة واصل النظام. عشان كده سيدي بتبلش السهرة عين مغمضة عين مفتحة، بتحضر المغرب بتصحصح. والله يا ابطال ما شاء الله على هيك منتخب. ابراهيم دياز يا جماعة، هذا البني ادم، هذا الفنان، هذا البرع، جريمة انه يقعد هذا البني ادم دكي بريال مدريد. والله العظيم لازم يطلع، مو لانه ما بدنا اياه وما بنحبه، نحن بنحبه. والله ألف مبروك للمنتخب المغربي، مع أنه للأمانة الشوط الثاني كان أسوأ من الشوط الأول بكثير وحبوا يدافعوا، ولكن ألف مبروك وما شاء الله تبارك الله. كالعادة منتخب المغرب في الموعد. منتخب المغرب يا جدعان بيتألق النهارده وبيكسب اسكتلندا 1-0 وبيأكد صعوده للمرحلة اللي جاية. يعني أنت فاهمني، حتى لو ما كسبش الماتش اللي جاي هيصعد، ولكن الماتش اللي جاي هيكسب واحتمال كبير يصعد أول مجموعة، لأن منتخب المغرب هو الفريق، يعني عايز أقول لك إن هو أحسن فريق بيقدم. المغرب صايد طلعوا الدوزيام تور. شوفوا كنا نهضروا كرة قدم، ما عندهمش جوار كبير وجوار صغير في الستاد، كاع يمدوا قلبهم، كاع يحطوا كاع شكاين. شكون ستار تاعهم؟ حكيمي، ابراهيم دياز، كاع يقعدوا غيجروا حتى يصفى الله. رسميا اول انتصار للعرب في كأس العالم 2026، انتصار المغرب على اسكتلندا بنتيجة 1-0. الهدف الوحيد هو اسرع هدف في كأس العالم 2026 سجله النجم المغربي اسماعيل صيباري بطريقة والأحلى والأروع بعد دقيقة و10 ثواني. نار يا حبيبي نار. ألف ليكيب هي تعمل الاخر، اللي يحب يشوف البان وروح القتاليه والحراره ويحب يستمتع يشوف المروك من الاخر. انا والله ما نحبهم وكرهتهم ملي ولا يسبوا شو ملي ولا يسبوا شو هذا. اقسم بالله غير عندهم فريق رهيب، ويروحوا ربع نهائي ولا نصف نهائي كاس العالم ويروحوا النهائي وما نخلعش. باسكو عندهم منتخب عالمي حار قرينطة عالية. 1.5 مليون مبروك المنتخب المغربي ب4 نقاط. ان شاء الله باذن الله فاضل له مباراة هايتي، ان شاء الله باذن الله يتصدر المنتخب المغربي هذه المجموعة. المنتخب المغربي اسكت الجميع، اسكت كل واحد شكك في قدراته.
مستحيل ارفع راسك يا مغربي، لانه كمية التاريخ اللي كتبتها اليوم مرعبة. المغرب هو اول منتخب عربي بيحقق انتصار. ألف مبروك للملوك، أبناء الملوك، تربية الملوك، رجال وأسود المغرب، فزتم على اسكتلندا. أول انتصار عربي في كأس العالم وأطول سلسلة عدم خسارة للمنتخب المغربي. ما على باليش اليوم اسكو ليكوس هي اللي كانت ضعيفة لدرجة أن المنتخب المغربي ما بغاش يطلع الريح في 20 دقيقة الأخيرة. واخيرا اول انتصار عربي في كاس عالم 26. المنتخب المغربي بينتصر على اسكتلندا. اول فوز عربي في مونديال 2026 بتجيبوا المغرب 1-0 على اسكتلندا بهدف اسماعيل صبو. حتى في كاس العالم صعود الأطلس بعد 55 دقيقة من أمام المنتخب الاسكتلندي. كل التوفيق والدعوات والأمنيات والوقفة مع المنتخب المغربي أسود الأطلس. عذرا روبو، عذرا يا ابن ليفربول، أنا أقدرك أحترمك أحبك كلاعب سابق في ليفربول، أحد أساطير النادي، أحد قادات. هاد هاري كين، هاد سواريز، هاد رونالدو، هذا الزهرة، هاد مو بس سيباري، ما شاء الله هذا اللاعب. الدقيقة الأولى 1-0 لسه تشكيلة ما لحقنا نشوفها يا جماعة. شنو هاي الصدفة الجميلة اللي جاي تحدث بمباراة المغرب واسكتلندا؟ من مباراتهم الثانية تكررت نفس حالة الهدف. اي نعم، ابراهيم دياز يصنع، الصيباري يسجل، وهذا الشيء اللي حدث بمباراتهم الاولى ضد البرازيل. شنو هالتفاهم اللي بين صيباري وابراهيم دياز؟ جاي يتخاطرون بينهم، يتواصلون بالتخاطر لان انسجام مو طبيعي. يعني هذا الهدف بالدقيقة الثانية. من هذا المنبر اسكتلندا نقول لكم غير مشقاش تزيدوا تلعبوا بولا، لا خفتوا من المغرب وما قديتوا لهمش لي زيكيب الكبار ما عاد يديروا معاهم والو. المنتخب المغربي يفوز بشق الانفس على المنتخب الاستقلندي، اهل تقريبا. زوجة عنوبيت بيت شباب تاع الصيباري، والله الا بيت شباب زعما كنا نهضر لكم بكل صراحه، زعما بيت شباب وبيت كيما نقولوا جا في واحد الوقت اللي اي ايكيب تتمناه. هذه هي الشابه كي تماركي على الاول، كي بالبدايه تماركي بيت، تعرف كيفاش تجيري. مبروك يا مغرب، مبروك يا مغرب، وصلت المليون، واحتفل مع المغرب. سامع يا مصري يا جزائري. شوفوا صيباري كيف علق الكرة بال90 يا اخوان، اقسم بالله هذا اللاعب راح ينافس على هدافين كأس العالم. وارجعوا لي سود الأطلس ايه كوبا دي موندو. اول 3 نقط للعرب في المونديال، اول فوز. المنتخب المغربي يحرز اول 3 نقاط امام اسكتلندا. حد يقول لي اسكتلندا ضعيف، اقول ده انت اللي ضعيف. اسكتلندا منتخب محترم جدا. الفوز العربي الأول في كأس العالم يصل أخيرا بعد 10 أيام من بداية كأس العالم. 10 أيام عشان المنتخبات العربية تفوز، وفوز بشق الأن. حقق أول فوز العرب 1-0 على اسكتلندا، وبتسجل أسرع هدف في البطولة في الدقيقة الأولى. فألف مبروك للمنتخب المغربي، أول فوز للعرب في البطولة دي، يعني بعد معاناة طبعا. يا أخوان والله المغرب تملك وسط تاريخي، وسط بعمر 18 سنة يا أخوان، شيء غير طبيعي، ورب الكعبة شيء غير طبيعي. المغربي حاليا راس براس مع أقوى منتخبات العالم في الوقت الحالي. رسميا يا صديقي المنتخب المغربي بيصعد للدور بعد الفوز النهارده على المنتخب الاسكتلندي بهدف. نجم المنتخب المغربي في كأس العالم ده الموهبة اسماعيل. أول منتخب عربي يتأهل رسميا هو منتخب المغرب، كسب اسكتلندا وبسهوله عامه، يعني 1-0 وكل حاجه، بس كسب بسهوله جدا لان المغرب مضيعه كميه فرص غير طبيعيه، بالذات ابراهيم دياز، يعني بالذات في الشوط الثاني ابراهيم دياز مضيع. يا دي الناس مركزه مع المغرب ومحاباه المغرب، والمغرب ليه دور في الاتحاد الافريقي، والمغرب مش عارف ايه، مش عارف بيعمل لنا ايه، وهوهو من هنا ونونو من هنا وهوهو طول النهار، وفي الاخر بنناقش احنا مصر الصحافه المصريه بتناقش حاليا بتناقش ملف المغرب والسنغال. يا راجل ده انتوا ما ناقشتوش ملف مصر والسنغال لما كان في مصيبه كبرى، مصيبه. المغرب الممتع فعلها، مبدعين، برافو المغرب. أول 3 نقاط فوز على منتخب اسكتلندا، 3 نقاط أولى مهمة جدا، فريق ممتع. شوف الروح القتالية عند لعيبة المغرب اللي ما ريتهاش عند لعيبة تونس والجزائر، بالله عليكم شوف هيك الحرارة، شوف هيك الروح القتالية، هذا يتقاتل على توش، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بهذه الروح تستطيع أن أقسم لك بالله بدي أتفرج بارتيات على المغرب والله ما قدرت أكملها.
خالصني خوتي نكذب عليك هو نيفو راه طالع خوتي طاكي راهم يديروا ولا ربك كريمه ماني فاهم والو خوتي مانيش عارف علاش حنايا ما نلعبوا كيماك ما على باليش انا علاه ما على بالي ني جرينطا ني حراره ني والو الرباني بين قلبوا هضروا. بيب جوارديولا بنفسه جه يحضر العظمه اللي بيقدمها محمد وهبي مع المغرب. محمد وهبي ندع اسكتلندا بالهدف الاول في اول المباراه عن طريق نفس الصبير اللي خلى الكره حرفيا. الله اكبر عليكم يا اسود الاطلس، يا سلام عليكم يا اسود الاطلس، بحبكم بزاف بزاف. جتيم علفلي الانتصار العربي الاول. انا قبل الماتش قلت لكم ايه؟ انا راضي ذمتك يا عم، قول لي انا قلت ايه؟ قلت لك ماتش صعب، اسكتلندا فريق بدني قوي جدا وبيلعب على فكره كوره حلوه جدا ومنتخب بيلعب بقلب. المغرب عدت الماتش ده بصعوبه بصراحه، فاضل لك ماتش هايتي تكسب تصعد. شباب اليوم المغرب بفوزها على اسكتلندا تقريبا باذن الله وصل دور ثاني. صحيح. وب39 مباراه دوليه دون هزيمه. صحيح. وباسرع هدف في كاس العالم 2026. ديما مغرب ديما مغرب يا مغرب، يعني معقول بس هيك بس 1-0 خيي؟ والله بتستاهلوا 10-0 15-0. شو هالاداء الحلو، شو هاللعب الحلو يعني واحد. مبروك للمنتخب المغربي باول انتصار عربي في هذا المونديال. مباراة انتهت بفوز المنتخب المغربي. اسود الاطلس يعني المنتخب المغربي البطل. 1000 مليون تريليون مبروك لكل من عم بيشوف الفيديو. كل الناس فرحانه. النتيجه 1-0، انا كنت متوقع يجيبوا 3-0 إلا أنه جابوا 1-0 مقبول الحمد لله رب العالمين. المهم فازوا. 1000 تريليون مبروك للجميع. لما الكرة تتحول لمعركة حقيقية، بص على اللقطة دي، قوة التحامات وقتال على كل كرة، كأنها آخر دقيقة في النهائي. سفيان العناوي كان بيحارب في نص الملعب بكل قوته لدرجة إن القميص نفسه ما استحملش، قميصه اتقطع من شدة الالتحامات في المباراة. لك شو عم تعملوا انتوا يا مغرب في الشوط الأول ومن أول الدقايق انتوا متخيلين معي؟ قول ولا أجمل من إسماعيل الصبيري يا جماعة، والله ما أنا طبيعي. أسيست من إبراهيم. يا نهار اسود، اداله في السقف، اداله في السقف، اداله في السقف يا سمعة. اسرع هدف للاعب عربي في تاريخ المونديال اسماعيل. بص هو انا عايز اقول لك تاريخي وللتاريخ، المنتخب المغربي خامس افضل منتخب في العالم، افضل من البرازيل وايطاليا والمانيا والاوروغواي وبلجيكا وحتى البرتغال. نار يا حبيبي نار. رسميا المنتخب المغربي ألف مبروك للمنتخب المغربي بالفوز. شوف يا اخوان، لاول مره بالتاريخ في كاس العالم المغرب يصنف الخامس عالميا لحتى الان في كاس العالم. وان شاء الله المغرب مازال ما لعبش مع منتخب قوي. البرازيل راهي في اسوأ احوالها. اسكتلندا فريق ضعيف، فاز 1-0 فقط على هايتي اللي هايتي اول مره يشارك في كاس العالم وفريق غير معروف. واليوم كان عندهم بعض تذبذبات في الفريق المغربي. صح تفوق، صح نقدروا نقولوا رسميا تاهلوا، مبروك لهم. المدرب هو كلش خويا العزيز، المدرب هو اللي يخلق لك مجموعه، هو اللي يفرض الانضباط ديالو. المدرب هو اللي يلعب لجان كي تكون عنده الجرأه وماشي مدرب خواف. المدرب هو اللي تكون عنده الشجاعه ويلعب احسن لاعبين اللي راهم واجدين، ماشي لاعب عنده بزاف ما لعبش ويلعبه لك تحب ولا تكره. عجبني واحد قال لهم يلعبوا نص ساعه الاولى ويرقدوا. شاركت هذا الرحبيبي المره غادي تغفل عليه، غادي تيبها في الدومي فينال ولا في لا فينال واسافاري الا ما داهاش. عندهم فرقه حبيبي، عندهم يلعبوا حراره، اللعب بالتنظيم منظمين. المهم